السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نشوفوا دابا بالنسبة لا كيستيون 4 عندنا هنايا سوا W1, W2, W3 et Q1, Q2 et Q3 les travaux et les chaleurs échangées par le système au cours du siècle avec gamma est égal CP sur CV. Donc هادو يعني عطاونا les travaux وعطاونا les chaleurs ديال دوك لي ترانسفورماسيون اللي كنا شفنا متفقين. Les expressions de W1 et Q1 échangées lors de la détente isobare sont يعني هاد W1 و Q1 اللي كاينين عندنا اثناء لا ديتونت ايزوبار يعني شحال كيساويو. دونك غادي نحاولوا نجبدوا لي زيكسبرسيون ديالهم. بالنسبه لا كيستيون 4 يعني كاين عندنا هنايا لا بريسيون يعني ايزوبار ولا لا ديتونت ايزوبار سيتادير غيكون عندنا P est égal constante. مفهوم؟ كنعرفوا باللي لو ترافاي كيساوي موان لانتيغرال ديال P فوا D de V. الوغ الا بغينا حنايا هاد W1 غادي تكون كتساوي P عندنا كونستانت دونك نقدروا نخرجوا على برا دونك غتعطينا موان P وغتكون هي لا بريسيون انيسيال يعني P0 حيت في الترانسفورماسيون الاولانيه اللي عندنا اللي كنا شفنا سابقا هاد الترانسفورماسيون الاول هو اللي كتسمى ديال ايزوبار ديتونت ايزوبار يعني عندنا هنا P0 دونك هاد P1 كتكون كتساوي P0 دونك كتبقى ثابته. داكشي علاش كتبت لكم هنايا هاد P0 اللي كتعتبر كونستانت سي بون. بالنسبه لانتيغرال ديال دي دو في يعني غيكون عندنا في 0 يعني في الايطا الاولى كاين عندنا هاد في 0 ملي طرا ليه ديتونت ولا دو في 0 دونك غيكون من في 1 يعني من في الانيسيال اللي هي في 0 حتى الفي فينال اللي هي دو في 0. اوكي دونك هادي الا جينا نحسبوها غادي نتلقاو كتعطينا موان بي 0 يعني الداله الاصليه ديال دي دو في اللي هي في من في 0 حتى ل دو في 0 سيتادير غتعطينا موان بي 0 دو في 0 موان في 0 اللي هي فوا في 0. اوكي دونك هذا هو الريبونس ديالنا ديال W1. هنا في لي ريبونس يعني نشوفوا شنو هما الاقتراحات. كاين هنا عندنا W1 كتساوي موان بي 0 في 0 هنا عندنا 2 بي 0 في 0 موان 2 بي 0 في 0 دونك هذه خاطئه. هنا عندنا بي 0 في 0 بوزيتيف دونك هذه حتى هي خاطئه. عندنا هنا دي كاين فيها هذا الاقتراح كنلاحظوا يعني كاينه في دي وكاينه في يعني خصنا ضروري ما نتلقاو كي لا شالور. دونك بالنسبه لا شالور كنلاحظوا على ان لا شالور ديالتنا كي كتكون كتساوي ان فوا سي فوا دلتا تي. بما انه عندنا ايزوبار دونك غتكون عندنا هنايا سي بي. متفقين مزيان؟ نحاولوا نجبدوا التعبير ديالنا. هنا التعبير كنلاحظوا كاين عندنا بدلاله غاما. اوكي دونك غادي خصنا نستخدموا لا غولاسيون دو مايير ضروري ما نستخدموها. عندنا هنايا كنعرفوا على في الغولاسيون دو مايير ان سي بي موان سي في est égal ان ار. الا بغينا نجبدوا فقط هاد سي بي دونك غادي نقسموا هنايا كله على سي بي وغادي نقسموا هنا ايضا على سي بي دونك غادي تعطينا هنا الا فرقنا هاد سي بي على هاد جوج دونك غتعطينا سي بي سور سي بي اللي هي 1 موان سي في سور سي بي كنلاحظوا هي العكس ديال غاما. عندنا غاما هي سي بي سور سي في وهنا عندنا سي في سور سي بي دونك غتكون هي المقلوب اللي هي 1 سور غاما est égal n R
sur CP. نديرو التوحيد المقام هنايا، يعني كنلاحظو غادي تعطينا غاما موان 1 sur غاما est égal n r sur CP. دونك غنجبدو هنايا CP ديالنا غتعطينا n فوا r، غنطلعو هادي حداها فوا غاما sur غاما موان 1. دونك هذا هو ليكسبرسيون ديال CP. غادي نجيو غادي نحاولو نعوضوها. دونك غتعطينا هنايا n فوا هاد ليكسبرسيون كلها. دونك هنا كاينه واحد n اخرى، دونك غنديرو هنا او كاري فوا r فوا غاما sur غاما موان 1 فوا دلتا تي. وهنا دلتا تي يعني شحال غتكون كتساوي، يعني هي تي فينال موان تي انيسيال. داكشي علاش غادي خصنا نرجعو لهاد التحليل ديالنا اللي درنا سابقا. داكشي علاش قلت لكم راه مهم، الا درتيه يعني اي كيستيون تعطى لك غادي تعرف تجاوب عليه. دونك عندنا هنايا في هاد الترانسفورماسيون تي فينال اللي هي 2 تي 0، تي انيسيال اللي هو ات تي 0. دونك غادي نديرو 2 تي 0 موان تي 0، يعني تبقى لينا فقط واحد تي 0. دونك غادي نكتبو هنايا هاد دلتا تي يعني كتساوي هي تي 0. ونعاودو هاد لي زيكسبرسيون ديالنا. دونك ان او كاري فوا ار فوا غاما سور غاما موان 1. دونك هادي هي ليكسبرسيون ديالنا ديال Q1. اوكي، نشوفو شنو هما الاقتراحات اللي كاينين. كنلاحظوا هنايا يعني ما عطاوناش n. علاش؟ حيت n هما اعتبروها كتساوي واحد اون مول، يعني معطيه لينا في ليكزارسيس يعني في لي دوني على انها كتساوي اون مول. دونك بما انها اون مول يعني هادي غنحيدوها. اوكي، كيبقى لينا فقط هاد ليكسبرسيون. نشوفو دابا واش كاينه. كنلاحظوا في هاد الاولى عندنا فيها غاما فوا ار فوا تي 1 سور غاما موان 1. دونك هنا كاين تي 1. بالنسبه لهاد الاقتراح دي اللي قلنا تا هو عندنا فيه دبليو صحيحه، عندنا كيو 1 ايتيغال غاما فوا ار فوا تي 0 سور غاما موان 1. دونك اللي كنلاحظوا ميم اكسبرسيون غاما فوا ار فوا تي 0 سور غاما موان 1. دونك الريبونس هو دي. نشوفوا بالنسبه لا 5e كيستيون، عندنا فيه les expressions de W3 et Q3 échangées lors du refroidissement isochore sont. يعني هاد المره طالبين منا نجبدوا هاد les expressions ديال W3 et Q3 اللي كاينين يعني اثناء ترانسفورماسيون اللي فيه refroidissement isochore. بالنسبه لهاد لا كيستيون 5 يعني عندنا فيه فوليوم كونستان. اوكي، حيت ايزوكور. دونك دبليو ديالتو شحال غتكون كتساوي دبليو 3 يعني غتكون كتساوي 0 ديريكتومون، حيت ايزوكور باش عرفناها يعني كيكون عندنا موان لانتيغرال ديال بي فوا دي دو في. دونك نلاحظوا هنايا على ان دي دو في يعني الفرق ديالو بما انه ثابت غادي يعطينا 0. اوكي، يعني في انيسيال يعني في فينال موان في انيسيال كتكون كتساوي 0. متفقين مزيان؟ دونك في الاقتراحات اللي كاين عندنا سي فيه دبليو تيغال 0 و دي حتى هي فيه دبليو تيغال 0. دونك واحد من هاد الجوج غيقدر يكون صحيح، هادي خاطئه هادي خاطئه، او بيان يقدر يكون عندنا اوتر. دونك غادي خصنا نحسبوا هاد كيو باش نتاكدوا ان وحده فيهم اللي غتكون صحيحه، اما سي اما دي اما او. بالنسبه لا شالور كيو 3 يعني كتساوي ان فوا سي فوا دلتا تي. بما انه عندنا فوليوم كونستون يعني غيكون هنا سي في. خصنا نعوضوها بلا فالور ديالتها يعني بدلاله غاما. كنلاحظوا هنايا انطلاقا من لا غولاسيون دو مايير انه عندنا سي بي موان سي في ايتيغال ان ار. الا بغينا نجبدو هاد سي في دونك خصنا نقسمو هنايا على سي في وخصنا نقسمو هنايا ايضا على سي في. لا فالور اللي كتبغيها هي اللي كتقسم.
دونك هنايا الا فرقنا هاد سي في على هاد الجوج غتعطينا سي بي سور سي في اللي هي غاما موان سي في سور سي في اللي هي 1 est égal n r sur سي في. دونك هنا سي في est égal غادي نبدلو ليها البلاصه مع غاما موان 1 دونك غتعطينا n r sur غاما موان 1. دونك هادي هي ليكسبرسيون ديالتنا. غادي نجيو نعوضوها هنايا. دونك غتعطينا هنايا n au carré fois r sur غاما موان 1 وهنا دلتا تي يعني غادي نشوفو شحال كتساوي اللي قلنا هي تي فينال موان تي انيسيال. حنا كندويو على ايزوكور ترانسفورماسيون ايزوكور يعني هو ترانسفورماسيون الاخير الثالث بما انه دبل في 3 و كي 3 يعني كندويو على هاد الترانسفورماسيون الثالث. هذا هو الاول هذا هو الثاني وهذا هو الثالث. دونك من هنا لهنا عندنا تي فينال كتساوي هي تي 3 اللي هي تي 0 و تي انيسيال غتكون هي تي 2 اللي كتساوي 2 تي 0. دونك الا جينا نحسبو هنايا تي 3 موان تي 2 كنلاحظو كتساوي تي 0 موان 2 تي 0 c'est-à-dire est égal moins تي 0. دونك هذه هي لا فالور باش غادي خصنا نعوضو. غادي نديرو هنايا تي 0 وغنضربو هنا في الموان. اوكي دونك نشوفو شنو هما الاقتراحات اللي كاينين. كنلاحظو هنايا عندنا غاما فوا ار فوا تي 0 سور غاما موان 1. دونك هنا ان ما كايناش بما ان فيها 1 يعني غنحيدوها كتبقى لينا ار فوا تي 0 سور غاما موان 1. هنا كاينه غاما في الفوق دونك هادي اقتراح خاطئ. بالنسبه لهنايا كاين عندنا بي 0 فوا في 0 سور 1 موان غاما. دونك هادي ما عرفناش واش تقدر تكون صحيحه ولا لا. شنو نديرو؟ نقدروا نحولوا هادي يعني لهاد ليكواسيون ديال بي 0 فوا في 0. كيفاش؟ دابا هنا غتعطينا ار فوا تي 0 سور غاما موان 1 مع هاد الناقص غيتقلب غيولي 1 موان غاما. وبالنسبه لهنايا ار فوا تي 0 شنو هي؟ راه هي نيت بي 0 فوا في 0 سور 1 موان غاما. اوكي دونك هذه هي ليكسبرسيون ديالتنا. هذه هي كيو 3. باش عرفناها كتساوي هذه حنا كنعرفوا يعني انطلاقا من ليكواسيون دي غاز بارفي عندنا بي 0 فوا في 0 est égal n r t 0 بما ان n عندنا كيساوي 1 مول دونك هذا غادي يمشي كيبقى عندنا فقط r فوا t 0 كتساوي بي 0 فوا في 0 دونك هادشي اللي كتبناه هنايا. اوكي دونك لا ريبونس ديالنا اللي غيكون كوريكت هو لا ريبونس دي. دونك سالينا ليكزارسيس الاول. دابا غادي نحاولوا ندوزو لو دوزيام اكزارسيس. نتمنى تكونوا استفدتوا معنا هنايا. بغيتي تيليشارجي هاد ليكزامان وتخدموا يعني راه نخليه لكم في صندوق الوصف وفي اول تعليق يمكن لكم تيليشارجيو تما خدموه اي ابري شوفوا معنا لا كوريكسيون انصومبل. يلا ما تنساوش تضغطوا على زر لايك شاركوا الفيديو مع الاصدقاء ديالكم ونشوفكم في الفيديو المقبل بحول الله. قمر سيدنا النبي قمر وجميل وجميل سيدنا النبي وجميل قمر سيدنا النبي قمر وجميل سيدنا النبي